أنت العمران. قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران. هذا مفتاح الباب 48 بتاع الدور 48. ما دامت نيتنا للخير الكل يساهم. الجماهير نتمنى أن نسمع صيحة جماهيرية عالية. ما زال حتى نعمة لا تبقى قد ترحل يوما، إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما. أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران، أنت العمران. السلام عليكم، كيف حالك؟ إن شاء الله طيبة. كيف أخبارك يا أختي؟ إن شاء الله طيبين. ساكنين هنا أنتوا؟ إزيكم هذا؟ عريشة زين بعملة. يا الله، كم أنتوا؟ ولد وبنت وأنا وجوزي 3. هذا بيتكم ها؟ تفضل زوجك. استنى إن شاء الله. فيش سقف بس غرفة النوم. بس نشوف إن شاء الله، نشوف هذا البيت. إن شاء الله. أنا أجي وجهها. إن شاء الله. تعال تعال تعال. تعال. اسمك إيه؟ هذه داركم ها؟ هذا المطبخ وهذا الحمام. هذا الحمام؟ طبعا هذا المطبخ؟ تعال شوف طبعا كيف. يعني انتم جيتوا ما حدش فيش معاكم موعد ها؟ مفتوحة الجرة والله ما في غاز. شايف كيف؟ هذه هي مفتوحة الجرة، هذا هي شايفها؟ طلع طلع عشان ما يقولوش مسكرين ها؟ دوبك ها؟ مخلص الغاز، فيش غاز خالص. والله لك يمكن اسبوعين 3 ما في عندي غاز، وعندي ولد برضع بعمل له حليب. كيف بدي اعمل له حليب في الليل على الكمكم؟ وفيش هاي المي كمان جيتوا وفيش عندنا مي نشرب ولا نغسل. 5 شيكل معيش اعبي مي، مش موعود معكم انا بلا مؤاخذه، والله ما عندي هيها. والله هو تكلم، احنا ما وعدناك والله، جينا فجأة. انت اجيت فجأة، ربنا بده اياك تيجي، القدر بده اياك تيجي، مش انت جيت فجأة. بس هاي في مي عندي، في حاجة بدي اورجيك. انت اجيت هيك فجأة، هاي فيش عندي مي. هذا شايف؟ هذا شريحة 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 شريحة، شقف قعدات، يعني لو تيجي هبة ريح على المطرح بتلاقينا طرنا. هذا الحمام تبعي بقى رمل. هذا حمامنا، هذا حمامنا اللي نشلح كل واعينا. شايف الستر؟ انا مرتي بتحمم هنا وانا بتحمم هنا وبتحمم ابني هنا. هذا هو، هذا حمامنا الرسمي، هذا حمامنا الرسمي. ما فيش ولا ماسورة ولا برميل فوق ولا حاجة، ومية نشرب ما فيش عنا زي ما انت شايف، وغاز ما فيش عنا. اقول لك سيرج ما فيش عنا ولا حاجة، حياة معدومة خالص. انا شاب عمره 23 سنة، يعني يئست من الحياة. عارف يئست من الحياة؟ فيش ولا اكل ولا شغل ولا شرب. بدك تيجي تعال شوف الثلاجة، ثلاجتي تعال شوفها. انا مش جابرك، تعال تفضل شوفها، تعال شوف. انا بدي اورجيك اياها وتشوف كيف ايش فيها جوا بالضبط. انت صدفة اجيت علي صح؟ وانت تعال شوف، تفضل. شايف؟ هذا هي، ما فيش فيها غير الصحون الفاضية. هذا هو مرتبان. شايف الحليب عفن ها؟ شايف كيف جمد؟ عفن من كثر ما هو في الثلاجة. هذا هو، شوف هذا حليب للطفل عندي 7 شهور عمره، هذا حليبه. شايف؟ شايفين؟ ولا حبة بطاطا، فيش الا حبتين بطاطا. الى الحين فوق الشهرين عشان مش قادر اعبي غاز. هذا هو، وهي عيشتي وما فيش عندي ولا حاجة. زي ما انتم شايفين دوب اخاف علبة الصلصة وحياة اللي خلقني دين ادينتها فيش. شايف انت؟ انا بشتري في القطعة ها؟ شايف هنا؟
البامبز والله العظيم ويشهد علي رب اللي احسن منك، اللي انا امبارح في الليل حفظته. بس خلاص حفظته بالشرايط. هتو جبت 2 شيكل شرايط حفظناه في الليل والله غرقنا. هاي عشان فيش عندنا بامبس. قبل شوي جبتهم هذول. حياتنا مأساة، حياتنا زفت. يعني شايف شرايط في الريح، شايف انت كيف في الريح. هاي طاشوا في الرمل. هاي الرمل بيطلع فوقينا طلوع. وحياة اللي خلقني جوع. الحين انا بتكلم، انا شخصيا بتكلم معك الحين وانا جوعان، ملاهل بجوع كمان. جوعان، في حد بجوع؟ فيش حدا بجوع، والله جعان وانا متاكد مرتي جعانه. فيش وضع زي الزفت. تطلع زي كيف هذا شرايط. وهذا يعني ممكن في اي لحظه تيجي هبه ريح قويه تشيل الاخضر واليابس. هذا كله ممكن تشيله. طب احنا ايش نسوي؟ هو احنا يعني انتو بدنا حد يطلع فينا؟ يعني احنا زي علبه الفول اللي انتهى تاريخها مش مذكورين في الخريطه. بدنا حد يطلع لنا يشوفنا ايش بناكل، يشوفنا ايش بنشرب على الطبيعه. انا فيش موعد بيني وبينك. انا اتصلت عليك قلت لك تعال، انت اجيت تشرفت وطلعت. فجاه دخلت دار من هالدور المأساة هذه. تمام. وزي ما انت شايف انا خايف اخلف لقدام، ما اقدرش اصرف على اولادي. انا هذا من كتر ما انا مش قادر اصرف عليه، وهذا اللي خلقني كذا مره لخاطر اقتله واقتل حاله وراه، لانه فيش حياه. انا جعان. يعني ايش ابيع من داري؟ فيش حاجه الا بعتها. عشان مثلا ببيع، مثلا بتجيني حاجه مثلا بروح ابيع حبه بدي مثلا بعبي جرد غاز حاجه. في شغل مع هذا بشتغل، بس فيش. وانا شاب عمره 23 سنه، لكن شايف الشعر الابيض شيبت من كتر ما شفت. بطلع الساعه 6 والساعه 4 بصلي الفجر وبقصد ربنا، بشوف بقول يا رب ارزقني. فيش. تشتغل ايش انت؟ بشتغلش. الصباح تطلع تسترزق ايش؟ اي حاجه، بدور على اي حاجه في الخضره في هنا. اذا هاي اليوم طلعت الساعه اللي فوق الشهرين بطلع الصبحيات بفش. وانا احنا طبيعتنا، احنا عيله طبيعتنا اشتغلنا اليوم بناكل، ما اشتغلناش بنموت من الجوع. هاي يومنا، هاي طبيعتنا. يعني الحين حاليا انا بقول لك، انا فاكرني بكذب عليك لما بقول لك فيش عندي حليب للولد. لا والله ما فيش عندي حليب. احنا شوف، احنا فاهم. اسم الكريم. انا اسمي يوسف مازن انور عمر الدوش خماسي. هذه المنطقه. انا اليوم صورت في مكان، وده اللي يقولوا روح النهر البارد، روح النهر البارد. والله قلت للشباب يلا وجينا النهر البارد، وانت بنفسك شايف. جينا وقفنا ودخلنا على طول. فاهم. لا كلمنا حد ولا غير، عشان ننقل الواقع مثل ما هو. ربنا سبب البنت الصغيرة تمشي معاكو عشان تجوا على داري. سبحان الله. وهذه سبحان الله، هذه المسببات لعلها خير. ان شاء الله خير، ان شاء الله خير. وربنا عارف ايش فينا. يعني حولت طريقنا الى هذا المكان. يعني انا حاسسها غريبة اصلا. ربنا ساقك للبيت هذا عشان تشوف المأساة وتشوف الحسرة اللي احنا بنعيش فيها. وحياة ديني بتلج انا وانا نايم، بشيل عن حالي. اي العين ايش بدي نغطي هذول؟ بشيل عن حالي، بغطي زوجتي وابني صغير. ابني لا يصير له بحاله لفحة هواء ضاع. عارف ايش نفسي؟ انا بدي اقول لك هي كلمه اخيره. عارف ايش نفسي؟ نفسي اعيش عيشه زي الناس. تمام. الله عز وجل ايش قال؟ المال والبنون زينة الحياه الدنيا وبعد البقيات الصالحات. يعني ربنا ذكر المال. تمام. احنا فيش مش شايفين ولا مال ولا سعاده ولا حياه حلوه ولا طبيعه ولا حاجه. شايفين زباله الله يعزك، شايفين عقارب، شايفين كلاب، شايفين مأساة قوية جدا. مش مأساة بس، مأساة قوية. فهمتوا علي؟ يعني أنا بدي حدا يحلني. بدي حدا يحلني، أو يحل المنطقة كلها، أو يحلنا. يشوف بس ينظر لحالتنا. ينظر. أقول لك بديش أنا نعتبر عمره 80 سنة وضايل لي يومين واموت. ينظر لابنه، يعيش ابنه. يا سيدي أقول لك بدي حدا يتكفل ابني. فيش حد حواليك يتكفل. بدي حد يتبنى ابني، يتبنى مرتي، يبعث لهم كل شهر. وانا يا سيدي بدبر حالي، يعيش داري، يعيش بيتي، يقف معهم. يا حسرة على العباد، بالامانه حسرة على العباد الفخامه هذول والرؤساء اللي بيقولوا عن حالهم يعني يطلعوا لنا بعين الرحمه، مش يطلعونا بعين الحقد. مش يطلع علينا زي هيك والتلفزيون يقول انت على الفاضي وانت لازم تشتغل وانت. طب اشتغل، هاتوا لي شغلانه وعيب علي اذا بمرق حدا في داري يا راجل. بديش حدا يجيني.
ولا ادي لحدا ولا حدا يجينا. انا لو اني بشتغل انا بتكلم معك دير بالك وانا خجلان اولا، يعني عشان تحط قناع في راسك انا خجلان لاني شاب تمام. انا قادر لو ابوي مثلا طلع حاجه كويسه، لطلع دكتور، لطلعت مصور، لطلعت صحافه، بس ايش اسوي؟ وشكرا لكم. هاي كل اللي بدي اقوله. شوف هنا مكب القمامة، الله يكرمكم. شوف هو مباشرة ملاصق لمكب القمامة. يعني اليوم مازن هذا الطفل الصغير اللي يا دوب يعني يمكن مناعته حتى ما تستحمل حاجة. شوف المنظر اللي ساكن أمامه وكم القمامة اللي فاتحة في البيت يعني. الله يحفظك يا رب، الله يحفظك. مالك يا مازن؟ والله قاعدة من الظهر قاعدة على الباب، وهاي نصيب تيجي وانتم تشوفونا. الحمد لله. الحمد لله على كل حال. انتم شايفين الوضع وشايفين الحال والسقعة كمان وريح، وشايفين الولد كذا مرة وديته على المستشفى عشان تصدره، وهي مرشح كمان، وجبت له يمكن شفت العلاج جنب راسه، دواء القحة ودواء السخونة وعشان الهواء مريض. لا خليك من الهواء اللي عايش في هذا المكان بس. المزبلة كمان كل شوي ريحتها بتخنقنا. بشوف على النت في ناس بتساعد، بلاقيش حدا يساعدنا، بيجوا هين بيصوروا، اقسم بالله كذا واحد اجى صورنا فوق ال10 ولا شفت منهم حاجة، ما يرجعوش حتى ولا اتصل قلنا نتصل ما يرجعوش. يعني هاي المطرة ما بتيجي كل الدنيا مطر، انا مش عارفة ايش بدي اساوي، ايش بدي اعمل. انا حياتي تعبت وانا تعبت كثير كثير كثير، يعني وضعي صعب. انا نفسي يعني اني اعيش زي اللي عايشين، نفسي اشوف حياة سعيدة. اقسم بالله قبل ما تيجي اقسم بالله كنت بعيط عليكم ما جيتكم، يعني انا تعبانة، يعني انا بجد حقيقي النار ووضع شو فينه هذه عيشة. تعبت، انا تعبت. الناس كلها بتقول ليش جيتوا هين؟ كنت بالاجار، قعدت 6 شهور بالاجار، $100. احنا لاقيين ناكل عشان ندفع $100. وبعدين انا برضعش، عندي مشكله، ابني كله حريم من يوم ما الله خلقه هو حريم، وبنتي كمان حريم، ويعني الرز من وين يجيب حريم؟ كل 3 ايام بدي صفر ب25 شيكل. انا لاقي اكل، لاقي اجيب بامبس، انتوا شفتوا وضعي، شفتوا الغاز، شفتوا الثلاجه. أنا نفسي أطلع من هين، نفسي أشوف حياتي زي الناس، نفسي أعيش زي اللي عايشين. الوضع تعبان كتير، يعني شايفين حالنا. هي الحين بتسقع بنمرق، بلبس ابني كذا بلوزة بلبسه وبمرق جوا عشان ما نطلعش عشان السقع، مفيش حدا حاسس فينا. تجينا كابونا من هنا بنعيش بناكل. اللهم يعني مادين، ما عنديش كهرباء، أنا مادة من عند جاري من هنا، ولو يدروا البلدين إنه مادين بيعملوا لي مشكلة. يعني السلك بس فيش ضوء، لدة وهذا الكشاف، هي في الليل نضوي وبضلني لابسه زي ما انت شايف. طب الصلاة عشان اللي رايح واللي جاي فوق بطلعوا ناس واولاد بشوفوني، بضلني هاي الفطور الصلاة 24 ساعة. بس لما امرق غرفة النوم بتلاقيني شلحت طب الصلاة. يعني مش عايشة حياة الحمد لله زي النسوان، زي اي بنت، زي اي مرة عايشة في دارها مرتاحة. فيش انتوا شايفين الحمد لله على كل حال، وربنا هيك ان شاء الله بتطلع لنا برزقنا وبحسن وضعنا ان شاء الله. ربنا كريم ما بينساش حدا. نعم يعني كل الدنيا كثير ناس حكت علي وتمسخر علي عشان كنت ساكنه بشرايط وعشان ساكنه عند المزبله، اقسم بالله كلهم كيف انت تسكني؟ طب انا لاقي سكن اسكن احسن من ال6 شهور قعدتهم كل شهر $100. كان يجيبهم 10 شيكل، كل ما يشتغل 10 شيكل ارفع لاخر الشهر $100. والله العظيم واحنا ساكنين بالاجارات ما كنا نلاقي ناكل بس عشان ندفع اجار. ان شاء الله كثير هالخير اللي نشوفه، ان شاء الله تجد العون باذن تعالى ان شاء الله.
شاء الله نقول يا الله ان شاء الله. يا رب ربنا ما بينسى حدا، ربنا كريم. آمين ان شاء الله. الله يستر عليك. يا رب الله يعينكم ويستر. يا رب الله يوفقكم ان شاء الله. معلش ما ضيفناكاش حاجة ولا عنا غاز ولا عنا حاجة عشان نشربك شاي نشربك قهوة نقهويك. ما فيش عنا حاجة، ما فيش عنا غاز ولا حاجة يعني. الله يبارك فيك يا رب، الله يعطيك الصحة يا رب، الله يوفقك. هذا ليش هذا عشان الحياة والعقارب ما يمرقنش. يا برضه بمرقن بس احنا بنعمل حياة حياة تعابين. ايوه تعابين. شوف هذه المنطقة لأنها مكب نفايات ورانا. شوف هنا يعني هذا لبنه حتى العقارب والثعابين اللي موجودة في هذه المنطقة والناس عايشة هنا. ايش ذنبه هذا الطفل هذا يا دوب يقول بسم الله. الله يسهل عليك. الله يسهل ان شاء الله. ويجزيك الله خير. هذا بيت يوسف، هذا بيت يوسف، وهذا مكب النفايات. هذا هو مكب النفايات. يعني هو يتكلم عن ابنه طفله الصغير اللي واثناء ما هو موجود ما يملك حتى حق البامبرز عنده، وهو ما لاقي ياكل اصلا. هيك العقارب والثعابين اللي ماشي عليه، يعني حتى النوم والله ما ممكن ينام، يفكر في طفله هذا. منطقة كلها عقارب وكلها تعابين. وأنا أسألكم بالله آخر مرة متى جعتوا؟ رجل قال والله أنا جعان. أسألكم بالله في هذا الزمن اللي احنا نتكلم عليه واحد يقول لك والله أنا جعان، والله أنا جعان. احنا الآن في 2022، في 2022 في بلاد المسلمين اللي فيها من الخير ما فيها. ناس عايشة ما لاقي غوت يومها، ما لاقي تاكل، يقول لك والله جعان ما لاقي آكل. وتخيل معاي ناس في هذا الزمان عايشين حوالينهم تحاوطهم القمامة، هذه القمامة تحاوطهم وينتظروا الكبة حقة القمامة، يعني باقي فضلات الناس، بواقي الناس ينتظروها عشان يسدوا كفاف يومهم، عشان يسدوا عيشتهم ويطعموا أطفالهم. كل هذا الكلام اللي أنا أحكيه واللي شفناه إلى الآن 3 بيوت بس 3 بيوت دخلناه يعني، والناس عايشة والله بستر الله. يقول لك يا أخي تعال ادخل لجاري. إحنا 100 أسرة موجودة، 100 بيت موجود في هذا المكان، 100 بيت موجود في هذا المكان. إحنا فقط دخلنا 3 بيوت، يعني في 97 بيت أو 97 حوجة و97 فقر ما دخلناهم لسه. ما تعرف ورا القصص إيش وراهم إيش. والله من الله المستعان، الله المستعان، الله المستعان. احنا بدنا حدا يوصل صوتنا كل لهيتنا، من حقنا احنا، من حق اطفالنا، بلاش من حق اذا انا غلطت التجأت لهذا المكان، من حق اطفالنا يعيشوا بكرامه. وين حقوق الانسان؟ وين حق الطفل والمراه؟ وين احنا حقنا يا النسوان؟ انه احنا بعد ما نطلع من فوق نلم الزباله ونحمي الفران هدول، كرتون خيش الفرن هذا نحميه ونقعد نخبز، وهو ممنوع علينا. اشي مرضى ازمه نسوان كلنا، اللي مريضه ازمه، اللي نظر، اللي تعبانه، وبرضك بدنا نعيش بدنا نربى اطفالنا. بس بصيرش هيك، بصيرش. تعبنا احنا من هالحياه هذه، تعبنا من كثر ما بنناشد وبنحكي وما حدش سمعنا، ما حدش ملتجئنا. شايف من الامل اللي ادتونا اياه 1%، ادتونا امل، جينا نجري كلنا وراكم، انه على عسى انه الامل يجي من وراكم انتم. احنا الامل بنطلبه من الله ثم منكم. 15 سنه إلنا على هالحاله، ما لقيناش معين، ما لقيناش حدا، وبنصلي وبنقول يا رب. هاي اللي بنقوله، انه صح ان نعيش ونعيش بكرامه، ناكل اكل
اقل ما فيها اكل انساني، مش اكل مغمس بريحه الله يكرمكم الزباله اللي فوق. هاي اللي احنا بنطلبه، احنا كل صوت، احنا كلنا واحد هنا، كلنا واحد، اللي بصير على هذا بصير على هذا بصير علينا كلنا. ولو طلعت هذا بننبسط، ولو طلع هذا بننبسط. جاي الدور يعني ان نطلع كلنا، انه حياتنا تصير كريمه، اطفالنا هذول يرتاحوا من كل مسور ما يجي يجروا وراه. صورنا، قول شكل ابوك، يقول معاناه ابوك، ايش يقول في معاناه ابوك؟ ايش يقول في معاناه اهله؟ يا عمي هذه كرامه الحكايه، ما بصيرش هيك يصير الاشي فينا في حق الطفل وحق الانسانيه. فاحنا هي اللي بنطلبه، حق من حقوقنا، احنا هي اللي بنطالب فيه. انت يعني تزعلش من كلامي لان انا وحده ناس يعني بدك الصحيح بدنا ننفجر. هذا الحق يا امي، هذا الحق يا اختي. ما عشان هيك بقول لك، عشان هيك من قلبك والله. ايوه، ما انا عشان هيك تكلمت من قلبي. ليه؟ لانه كثير اجوا زي افضل زيكم والله اعلم كمان معاناتنا كلنا على هالحاله هذه، كل اغلبيه. هي القصه قصه كابونه، مش كابونه، مش القصه قصه تجيب لي طرد غذاء وتيجي مروح. قد ايه بده يكفي طرد الغذاء ل10 انفار كل واحده معها يوم يومين 3 وبعدين. احنا بدنا حل، بدنا اقل حاجه اي شغله يشتغلوا فيها جزانا مرضى نشتغل، احنا مستعدين نشتغل، اولادنا يشتغلوا. اللي بنطلعه من المدرسه اولادنا زي مين اطلعه من المدرسه يشتغل عكاره وحمار، يلم بطون يجيب لي 10 شيكل اطعم اخوانه بال10 شيكل. بدنا حدا يوصل صوتنا، حدا اقل ما فيها يسمعنا. لازم كل الناس تسمعنا، كل الامه تسمعنا وتشوفنا. ليش الطنيات حواليك كده؟ ليش ما كل واحد قاعد في داره على دفايته هو وامه واولاده؟ ليش بيجروا وراكم؟ سالتوا حالكم هذا السؤال؟ ليش؟ امل انه يا رب نطلع من هنا، حدا يطلع لنا اولادنا، حدا يطلعنا يما، كل نطلع من هنا نفسنا نعيش، نفسنا في ملعب يلعبوا، منتزه يروحوا يلعبوا فيه اطفال هذول، من حقهم. المقابر هيها احنا وال200 واحد، لانه هيو بحدنا المقابر. لما بنيجي بدنا نطلع نمشي 2 كيلو كيلو ونص. لما نيجي هيكو جيتوا وشفتوا المسافه قد ايه، ومدارس وبنقري جامعات وبنقري مدارس وربنا اللي بعيننا والحمد لله. وشكرا لكم، هي اللي بنقوله. وسامحونا يعني ان ازعجناكم ولا قلنا، انا والله بس حبيت اني اوصل معاناته، وهذه امانه في رقابكم انه صوتنا يوصل لكل الدنيا. مش مشكله، احنا مش مستحيين من حقنا، احنا هي اللي بدنا اياه، بدنا صوتنا كل هيتنا يوصل لاي حدا، لاي مؤسسه، لاي حكومه، لاي رئيس. مش مشكله ينجدنا. احنا هنا في غزه مدمرين، الحروب من جهه والحصار من جهه والوضع الاقتصادي من جهه، يعني بصيرش هذا الاشي. كل الله يعينه على حاله في قطاع غزه، كل الحصار والحياه اللي احنا عايشينها هيك صعبه فوق ما تتصور. وشكرا لكم، هاي اللي احنا بنقوله. يعني سامحونا والله ما نعرف، والله الواحد ايش نقول لكم ايش؟ املؤي ملؤي. الله يحفظك يا ملاي، الله يبارك لك يا اخو ويستركم يا رب ويستركم زي ما ربنا ساتركم عايشين بفضل يا رب الله. الحمد والله. لله. وما ابد والله يا ملاي انت ما قلتي وانت كملتي الكلام. بارك الله فيك، كملتي كل الكلام. الله يبارك فيك. كلامك هذا كلام قلبك وكلام حق. لا ربنا سبحانه وتعالى ولا رسولنا ولا الدين ولا واحد يرضى بهذه العيشه لمسلمين في هذا الزمن. تمام؟ والخير موجود في بلاد المسلمين. ان شاء الله الخير موجود والله. وانتم والله ما في حد متفضل عليكم. الحمد لله لا في حد متفضل عليكم، ولو بيدكم والله تكرموا الناس وتتصدقوا على الناس وتزكوا عن الناس والله. تمام؟ لكن الحمد لله على امر الله، الحمد لله على امر الله. يعني ربنا يقسم العيشه بين الناس لحكمه منه. الله يبارك. الحمد لله يقسمها بالحكمه منه، ربنا يقسم بين الناس هذه العيشه من الفقير الى الغني، يقسمها لعلها الحكمه منه، واللي عند الله ابقى، واللي عند الله ابقى. شفت؟ وكونوا انتم دائما تقولوا ونعم بالله والحمد لله ومستعينين بالله، لعل اللي عند الله ابقى ان شاء الله، وهذا الباقي لكم ان شاء الله. وان شاء الله يعني صوتكم يوصل وتجدوا منيعين باذنه تعالى ان شاء الله. قولوا يا الله يا الله ان شاء يا الله. واحنا صوتكم مثل ما هو نحن نقول ان شاء الله. ان شاء الله. الله يبارك فيك، الله يحفظك ان شاء الله، يديكم الصحه ويجازيكم كل خير يا رب. الله يحفظك. هي اللي احنا بنقول. الله يلا يا يحفظك. بنات. الله
أنت العمران. قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. هذا هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. بقليل أو حتى بكثير، ما دامت نيتنا للخير، الكل يساهم في التغيير. النعمة لا تبقى قد ترحل يوما، إلا بالشكر تزيد نهنأ دوما. أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران. طبعا هذه الشقة احنا اخذناها لاخونا يوسف، واقل ما يمكن ان نقدم له. ومثل ما ذكرت يعني احنا كبرنامج من الصعب جدا تغيير هذا الواقع، لانه يحتاج الى قوانين ويحتاج الى تدخلات حكوميه وتشريعات حكوميه لتغيير واقع اهلنا في النهر البارد. ولكن هذا دورنا الاعلامي، ننقل المعاناه، ودورنا بالمستطاع ان نقدم هذه الشقه لاخونا يوسف، وهي عباره عن شقه صغيره تكفيه واسرته ان شاء الله. وان شاء الله راح ناسس هذه الشقه له، وعسى ان تحقق له الحياه الكريمه والبسيطه اللي مفترض يكون يعيش فيها اي انسان. احنا ارسلنا سياره لاخونا يوسف وفهمناه انه لازم تجي هنا عشان نسمع منك اكثر، وانه لما كنا موجودين في النهر البارد ما سمعنا عن قصتك اكثر، وحابين نعرف عنك اكثر، وهو ما يعرف اي تفاصيل عن هذه المفاجاه. الان هو في الطريق واقترب، وننتظره ان شاء الله، وان شاء الله تكون يعني حاجه بسيطه تقدم له السعاده. فخلينا نستقبل اخونا يوسف. هلا، كيف حالك؟ ان شاء الله طيب. اهلا، حياك، تفضل حياك الله. ما شاء الله، بسم الله. تفضل تفضل ان شاء الله. يا الله، بسم الله. كيف الاخبار؟ ان شاء الله طيبين، خير وعافيه. الله يحفظكم، اموركم طيبه ان شاء الله. احنا جينا النهر البارد وشفنا حال الناس، وشفنا يعني وجع الناس، وموضوع النهر البارد اكبر من برنامج. اقل حاجه بحق نوصل صوتكم، هذا دورنا وقل واجب. شفت؟ وقولوا دقيقة واحدة باقية من العمر، دقيقة واحدة باقية من العمر هي أمل كبير في رحمة الله. وإحنا جبتك أنا وقلنا نسمع منكم، لكن والله ما جينا نسمع منكم. إحنا أخذنا لكم هذه الدار، وأخذنا لكم هذه الأغراض. شفت؟ وهذه داركم إن شاء الله. هذه الدار أجرناها لكم تقعدوا فيها إن شاء الله. طيب، وهذه أغراضها، ويا دوب جبنا الثلاجة وجبنا الغسالة وجبنا الأغراض. هذا بيتنا فيه. هذا بيتكم أنتم. نعم، إحنا لا جينا نقول لك مقابلة، يعني أنتم عشرتوا لنا إياه. إحنا أخذنا هذه الدار لكم، أجرناها لكم. تمام، أنت الآن خلي دارك وتقعد في هذه الدار خلاص. يعني للعمر بإذن تعالى. قول يا الله، أجرناها لفترة، وإن شاء الله تكون كافية لكم بإذن تعالى هذه الفترة. الآن هذه دارك. هذا بيتي؟ هذا بيتك. يعني هذا بيتي يا جماعة. أي والله. الحمد لله يا رب، الحمد لله. وهذه ثلاجتك، أنا وهذه غسالتك، وهذه أغراضك، ويا دوب إحنا جبنا الحاجات ما لحقنا لأنه إحنا مسافرين. أنا عاجز عن الكلام، يعني مش عارف إيش أتكلم أنا وياك، مش قادر إيش أقول لك، مش عارف إيش أشكرك. ربنا يوفقكم يا رب. مش قادر أتكلم خلاص. أنا بشكركم كثير، بشكركم كثير، وجزاكم الله كل خير،
بتمنى هيك الخير يساعدونا، ربنا يوفقهم ويسعدهم وطول عمرهم يا رب، يبعد عنهم المرض إن شاء الله. أنا مبسوطة كتير الحمد لله. وقلبي حاسس إنه كنت يعني إنه ربنا هيديني إشي حلو. أنا انبسطت كتير ومن هيك يعني بدعيهم من قلبي ربنا يشفيهم ويبعد عنهم المرض وربنا يطول عمرهم يا رب. بتشكرهم من قلبي، أنا مبسوطة كتير. الحمد لله. الحمد لله. والله فرحتكم بالدنيا. انسان انشل مش عارف ايش اتكلم انا وياه. لا والله قادر اتكلم يعني، وكل اللي عندي كل اللي اقدر اقوله جزاكم الله كل خير وربنا يوفقكم دنيا واخره، وزميلكم هذا فوق راسي ابد والله. الله يا ربنا هيك يا رب اسمع من عبدك. انا يوسف ابن مازن يا رب اسمع مني. بدعي للجماعه هذول اللي كانوا السبب في اجتهادي، ربنا يوفقهم والحمد والشكر لك يا رب. برجع الحمد والشكر لفضلك يا رب. الحمد لله. الحمد لله. هذا فضل الله والله ودعواتكم، واحنا هذه حاجه بسيطه والله وقل، والناس اللي في النهر البارد كلهم يحتاجوا. اي والله، وان شاء الله يجي الخير. احنا نروح نسيب المنطقه هذيك ونيجي. سيب المنطقه وتجي هنا خلاص. عاد بقول لك تاجروها. ان شاء الله. بس احنا عايزين منك حاجه ان شاء الله. يعني انت الان عندك ان شاء الله الدار وهذا البيت كله كمان لسه حتيجي باقي الحاجات ان شاء الله، لانه احنا مسافرين ما استعجلنا. تمام؟ حتيجي باقي الحاجات وهذه اغراضكم، وان شاء الله حتكون في مستلزمات للولد كامله ولكم كل المواد الغذائيه بمبلغ محترم ان شاء الله يكفيكم كل الفتره الجايه ان شاء الله. تمام؟ وبس احنا طالبين منك حاجه، انت شاب ايجارك مدفوع وادواتك كلها متوفره وكل مستلزماتك موجوده، عايزينك تشد حيلك كشاب وتطلع الشارع. مستلزمات البيت راح، الحمد لله. باقي هم الشغل عليك. الحمد لله. ان شاء الله خير. تمام؟ والله أنا انبسطت كتير وجزاهم الله كل خير وربنا هيك يطول عمرهم وكل واحد ساعدنا ربنا يديه. أنا مبسوطة مش قادرة إيش أعبر الشكر. الحمد لله. شكرا لكم جميعا. الله يحفظك. شكرا. شفتي احنا جيناكي في النهر البارد، دمعتك هذه كانت غالية علينا وكلام الناس كله غالي علينا، والآن دمعة فرحك هذه أيضا غالية علينا، وبالدنيا بالنسبة لنا بالدنيا والله، والفضل لله. انبسطت كتير. الحمد لله، فضل لله. أنا مبسوطة أقسم بالله مبسوطة، مش عارفة من فرحة إيش بدي أعمل. احنا لما نعطي مثلا أو نحل مشاكل الناس كثير، واحنا ما عندنا عصا سحرية، احنا بالمستطاع والبسيط نقدمه وننقل للناس اللي مثلا حابة تخدم الناس وحابة تتبرع. هذه فرحة الناس وهذه السعادة اللي تخلقها أي تبرع لكم. وإحنا زي ما ذكرت إحنا مش منظمة ولا جهة ولا غير، مجرد برنامج إعلامي قايم بذاته. لذلك إحنا نوصل هذه الحزن ونوصل هذه الفرحة عشان تعرفوا أثر صدقتكم. والناس كلها اللي عايشة في مجتمعات مستقرة وربنا أنعم عليها وربنا أكرمها، دوام النعم يكون بالشكر، بيكون بالعون وفزعتكم مع كل أهلنا الموجودين. وإحنا ما في فضل أبد والله، نحن عايشين بدعوات مازن ومازن ويوسف، دعوات أهلنا في غزة إحنا عايشين بدعواتهم، ونحن المحتاجين لدعواتهم أكثر والله. وما في فضل لنا أبدا، الفضل لله سبحانه وتعالى، ولا إحنا تكرمنا، أنتم المتكرمين علينا والله، وأنتم المتفضلين علينا والله. وإن شاء الله فرحتكم هذه تكون بداية يعني تفاؤل لكل أهل النهر البارد، وهذا اللي يهمنا إن شاء الله بإذن الله تعالى. يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران، بقليل أو حتى بكثير، ما دامت نيتنا للخير الكل يساهم في التغيير. ذاك هو العمران، النعمة لا تبقى قد ترحل يوما، إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما. أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران.